مرحبا حبيباتي الكرام، أسعد الله مساءكم. إن شاء الله تكونوا بألف خير. كالعادة أحبكم، أريد أن أقول أني أحبكم كثيرا. إن شاء الله تكون قراءتي أعجبتكم. أنا أشوف يعني كل التعليقات تقريبا وأقرأها وأنا مسرورة جدا أنه ألاقي الإعجاب منكم وألاقي التعليق الجميل اللي مثل قلوبكم. إن شاء الله ربي يسعدكم يعطيكم اللي في بالكم. طيب، اليوم راح يكون هالفيديو حول هل سينكسر عناد الحبيب ويرجع ندم على فراقي أم لا. يعني اليوم راح تكون هالقراءة هدية لكم جميعا، لأنه العديد من الطلبات بتقول لي ياسمين هل يرجع الحبيب، ياسمين هل سيعود نادم، ياسمين أنا نحبه يرجع مثل هيك، يعني نكمل بقية الكلمات. ولكن لا ننسى أن هذه القراءة تكون، لأنه عندي سؤالات تقول هل القراءة شاملة للرجال والنساء؟ نعم أخي، القراءة للنساء والرجال هي قراءة عامة بطبيعة الحال، فإن شاء الله تكون القراءة مطابقة لكم جميعا. وكذلك لا تنسوا الضغط على زر سبسكرايب ليصلكم كل جديد. وإن شاء الله اشتركوا في قناتي، عندي مفاجآت سارة، خاصة أنه إن شاء الله بكرة راح تكون قراءة مجانية. ولا تنسوا أن هذه القراءة تكون عامة وصالحة لكل زمان ومكان، يعني لا أول ما تفتح الفيديو أكيد جدا راح يكون هذا ملائم لوقتك ولمكانك ولحالتك العاطفية الحالية. أوكي، إن شاء الله كل ما عليكم فقط هو الاختيار بين رقمين الاثنين. القراءة الأولى أو ربما الاختيار الأول سوف تختارونه، وسوف أقول لكم ما هو اللون الذي سوف أختاره كقراءة أولى. أوكي، حسنا، الاختيار سوف يكون بين الأخضر أو البنفسجي. أترككم بعض الثواني. حسنا، أول الاختيارات سوف تكون الشمعة الخضراء بطبيعة الحال. إن شاء الله يكون فيها كل الخير يا ربي. حسنا، سوف نعرف من خلالها هل سينكسر عناد الحبيب، هل سيرجع نادم على فراقي، ومتى. حسنا حبيبتي اللي اخترنا السحب الأول وهو الشمعة الخضراء، أنت أظنك كنت في علاقة مع شخص لربما خان ثقتك، لأنه أنا نشوفك أنه ربما أعطيتيه ثقة كاملة وشاملة، تقريبا أعطيتيه كل الحب والوقت، أعطيتيه من وقتك ومن محبك ومن كل شيء تقريبا. أحببته بكل جوارحك، يعني أنت إنسانة عاطفية وأحببته بكل جوارحك. لكن أظن أنه الألم كان كبير جدا، يعني أنتم تفارقتوا والألم كان كبير وكبير جدا لدرجة أنه ربما كنت مسامحة. يعني يقول المثل أو يقول ستظل تسامح الحبيب حتى تكرهه. شوف، لا نكذب ولا نقول أنك ربما نسيت الحبيب يعني 100%، ولكنك ربما صار عندك نوع من الانتقام، وكأنك أنت اليوم ما تريدين الحبيب يرجع لك بشكل عادي، لا تريديه يرجع لك بكل ندم وأسف، وأنت تطرقي في وجه الباب أو ربما تغلقي في وجهه الباب وتقولي له أنا في مرحلة الشفاء، أنا في حالة القوة، أنت شخص لا تعرف قيمتي، أنت شخص ربما رجعت متأخر. نشوفك حبيبتي أنك ربما أنت في مرحلة الشفاء، يعني أنا نشوفك أنه أنت اليوم في موقف القوة، وكأنك بدأتي تسترجعي كل تفاصيل وكل سيناريوهات الحبيب الكاذب. يعني هذا شخص عنادي ما يستعرف بأخطائه، لربما صار مشكل خيانة وربما هو على علاقة بطرف ثالث وأنت كنت تعلمين بها الموضوع، ولكن ربما عاملة حالك مش شايفة، أو ربما أنت لم يكن على علمك بالموضوع، ولكن الموضوع أخذ أكثر من حده، وكأن هذا الحبيب تمادى في عناده، تمادى في عدم اهتمامه، تمادى في الكذب وفي خلق سيناريوهات عظيمة وكبيرة جدا، وهذا ما دفعك إلى نوعا ما إلى التعصب وعدم السماحة. يعني وكأنك أخذت موقف هذه المرة، وكان موقف صارم جدا لدرجة أنك أنت أصبحت اليوم في موقف القوة، وهذا الشخص هو في موقف الضعف. هذا الشخص هو وراءك تماما، يعني هذا الشخص وكأنه هو الآن صحيح أنه ما حكى معك أو ربما ما يعني
ما تأسف لك وما اعتذر لك وما برر لك الموقف، لأنه أنت الصراحة ذكية جدا. صحيح كنت متغافلة نوعا ما، لكن هو ما احترم ذكائك، وكأنه هذا الشخص متهرب ولا يريد الاعتراف بخطئه. يعني يريد يخليكي هيك بدون اعترافات وبدون تبريرات أو بدون حتى الاعتذار على الأقل. لكن هذا الشخص هو شخص الصراحة جاحد وغير يعني ما يشوف بالجميل. كأنه تمادى كثير هاي المرة، كأنه أنت سامحتيه كثير لدرجة أنه خلاص ما فيك تسامحيه أكثر من هيك. هذا الشخص الصراحة هو شخص لعوب، ربما خانك، ربما أنا نشوف أكثر شيء مشكل خيانة في طرف ثالث بالموضوع، هو اللي خلى الأمور تتدهور وتتعكر أكثر. يعني لو كان جاء هذا الإنسان صريح معك من الأول كنت لربما تسامحيه، لكن هو يخطئ في حقك، يجرح قلبك، وفي نفس الوقت لا يعترف، أو ربما مش عارف كيف يوفق، أو ربما مش عارف كيف يعني لدرجة انه هو شخص كذاب، او شخص مش عارف ياخذ القرار، مش عارف كيف بده اياك انت بده الطرف الثاني، يعني بده انت وبده الطرف الثاني. هذا الشخص اللي خلاكي، او هذا الشيء الموقف اللي خلاكي ربما وكأنك لم تعودي تعرف الحبيب. يعني هذا الحبيب اصبح وكأنه يحتال على قلبك وعلى مشاعرك. هذا الحبيب غير واضح بالمرة. يعني اليوم يقول لك موضوع وبكرة يقول لك موضوع آخر، يعمل الأفلام كلها، يعمل سيناريوهات، لكن هو المشكلة أنه ما احترم ذكائك. على الأقل كان شخص أبسط شيء يهتم فيكي، أو ربما أبسط شيء أنه على الأقل يطلب الاعتذار، ولكن هو ما اعتذر. هذا الحبيب هو حبيب عنيد الصراحة. حاليا أنا ما نشوفش أنه هو راح يتواصل معاكي، لكن الرجوع راح يكون متأخر ومتأخر جدا، خاصة أنه ربما أنت في أحد من المعجبين، أو كذلك هي قراءة خاصة، يعني قراءة عامة للرجال وكذلك للنساء يعني. لكن أنا أكثر نسبة مشاهدة تكون لي من الفتيات، لهيك أحكي بالمؤنث، يعني أحكي بالجمع المؤنث، فأسفة للرجال يعني لأنه نسبة قليلة متابعيني من الرجال. طيب، المفيد أنه أنا حابة نقول يعني أنه في حبيب أو حبيبة. المهم إذا كنت مرأة في حبيب يراقبك، وإذا كنت رجل في حبيبة تراقبك، أو ربما أنتم داخلين علاقة، ربما علاقة عادية وعلاقة صداقة، ولكنك أنت ربما غير مهتمة بهذا الشخص. أنت تريدي فقط، عندك غاية واحدة، وهي أن يعود الحبيب نادم، أو أن يعرف قيمتك، وأن لا يستهين بذكائك، لأنك أنت إنسانة ذكية. ولكن المشكلة أن طيبة قلبك هي اللي طاغية عليك، وهذا هو السبب. يعني المشكلة أنه هو راح يرجع نادم، ولكن الوقت أنت الآن صحيح أنك في مرحلة القوة، وفي مرحلة الشفاء والتشافي. اللي مر عليك حبيبتي مو هين بنوم، يعني مو هين أبدا. الليالي والسهر والتعب كله يعني مرت عليكي أيام مش كويسة، كنت كثيرة المراقبة، كنت كثيرة السهر، وكثيرة يعني كأنك تربطين الأحداث. وكل ما تربطين الأحداث وتكتشفي أنه هذا الشخص كان يتغابى، عفوا، أو ربما كان يستهين بذكائك، وكلما جمعتي المشاهد، أو كلما جمعتي أكذوبات هذا الشخص في الماضي، إلا وتبين لك أن هذا الشخص تغافلك، أو ربما استهان بذكائك، أو كان هذا الشخص يكذب عليك. فكلما هيك تحس هيك بنوع من ضيق في الصدر والألم، إنه هذا الشخص الصراحة ما كان صادق معك. هذا السبب اللي يخليك أنت الآن تعبانة، يعني أنت بدك تنتقمي. أنا نشوف إنه هذا اللي دخل أنا نشوف إنكم أبراج انتقامية الصراحة. يعني بينت لي إنه برج الجدي، برج الحوت، برج العقرب، الكتوم، شوف في برج ناري، برج الأسد. أنا نشوف برج الأسد والحوت والجدي. أنا هذا اللي نشوف فيه تقريبا، والعقرب. هذه هي الأبراج اللي بينت لي حاليا، هم اللي بدهم ينتقموا بطريقة جميلة جدا. ولكن المشكلة انه انت صحيح بدك تنتقمي عشان تدخلي حدا لحياتك، ولكن في نفس الوقت لا، انت يعني في حاجة لهذا الشخص انه يرجع لك وانه يشفي غليلك، وكأنك انت بصراحة ما شفيتي من الموضوع. ناقص شيء واحد، هو انه يرجع نادم. نعم، هو الرجوع موجود، المراقبة موجودة. يعني على فكرة هو يراقبك، ولكن في نفس الوقت مش قادر انه يقرب لك، لانه خجلان من اعماله، خجلان من تصرفاته، كأنه هذا الشخص عمل فيك كثير. لربما هذا الشخص تمادى كثير، يعني
الشخص متعب جدا. أنا نشوف إنه برج الحمل، برج الجدي رجل، برج الجدي، برج الحمل، برج الجوزاء، برج الجدي والحمل والجوزاء والقوس. هذا من الأبراج اللي عند الحبيب. أما أبراجك أنت فالعقرب، أنت برج انتقامي، العقرب، الجدي، الحوت، وكذلك مش عارفة شو قلت أنا، الأسد تقريبا. المهم إنه هذا الحبيب هو من برج الحمل. أنا أشوف أكثر شيء بين لي هو إنه هو برج ناري. المفيد أنه سوف يعود وسوف يرجع نادم. المشكلة إنه الوقت متأخر، ولكن المفيد إنه العودة سوف تأتي. الله أكرمنا بنعمة النسيان حبيبتي. أكيد جدا إنك راح تنسي. أنت كل همك إنه يرجع لك نادم عشان تشفي غليلك، لأنه هذا الشخص ضحك عليك نوعا ما واستهان بذكائك. الرجوع هو ما نقدر نحدد إلا بالقراءة الخاصة، ولكن يعني باسمك واسم والدتك واسم الحبيب وكذا. ولكن أنا بين لي في القراءة العامة أنه في 3 أوقات، يعني 3 أوقات كيف 3 أسابيع، 3 أشهر، 3 أيام. المفيد أنه راح يرجع. أكثر شيء بين لي 3 أشهر أو 3 أسابيع راح يرجع لك نادم. وإذا كان هو مع طرف آخر أنا نأكد لك أنه هذا الطرف مش راح يكمل معه وراح يرجع نادم، لأنه مش حيلاقي شخص متسامح أكثر منك، ولكن ضعفك راح يصير قوة. وأنت كنت في فترة ما في موقف الضعف، ولكن الآن أنت في موقف القوة، وهذا الحبيب سوف يرجع لك نادم نادم ونادم. هذه 3 مرات. وتذكري كلام وقول ياسمين أنه هذا الحبيب سوف يرجع نادم. صحيح العودة متأخرة، ولكن على الأقل سوف تشفين غليلك، على الأقل، لأنه هو شخص لا يستحق حبك. أنت سوف تكرمين بشخص مناسب جدا جدا جدا، لدرجة أنك راح تحمدي الله على هذا الشخص. أوكي حبيبتي، إن شاء الله تكون أعجبتكم القراءة يا ربي، إن شاء الله فرحتكم على الأقل، إن شاء الله كل أموركم كويسة بإذن الله تعالى. أشكركم اللي اخترتوا السحب الأول وهو الشمعة الخضراء. لا تنسوا الضغط على زر سبسكرايب ليصلكم كل جديد. ننتقل إلى الشمعة البنفسجية وهو السحب الثاني. مرحبا حبيبتي اللي اخترتي الشمعة عفوا كنت راح أقول الشمعة الذهبية، الشمعة البنفسجية وهو السحب الثاني. أشكركم على المواظبة على مشاهدتي وفي الدخول في قناتي. مرحبا بكم جميعا. لا تنسوا الضغط على زر سبسكرايب كما قلت لكم. حسنا، سوف ننطلق في الشمعة البنفسجية لنعرف هل الحبيب سوف ينكسر عناده، وهل سيرجع ندم على فراقي، ومتى متى متى. حسنا، تقريبا اللي اختارت هذه القراءة دعوني أتأمل قليلا، وإن شاء الله أنا نبشركم بكل الخير، لأنه أنا نشوف أنه وكأنه الحبيب نادم جدا جدا جدا، رغم أنه داخل في علاقة، ورغم أنك ربما مرتبطة حاليا، لأنه أنا نشوف أنك مرتبطة الصراحة. يعني اللي اختارت هذا السحب نشوف وكأنك مرتبطة، أو ربما أنت متزوجة غصبا عنك، أو مخطوبة غصبا عنك، أو مرتبطة ضغطا من العائلة، أو ربما ضغطا من المجتمع. الصراحة هذا أمر مؤسف، خاصة أنه أنت يعني داخلة في علاقة مع شخص ربما ما فيش مشاعر تقريبا، وكل هذا جراء الحبيب. كأنه الحبيب صراحة ضحك عليكي، وربما كذب عليكي إنه إنسان أعزب ولكن هو إنسان متزوج، وربما ضحك عليكي إنه هو إنسان أعزب ولكن هو إنسان مرتبط أو خاطب، أو يعني المهم إنه هذا شخص عنده علاقة بمرأة، وهذه العلاقة جدية الصراحة، ليست علاقة عاطفية. كأنه هالشخص كذب عليكي، كأنه هذا الشخص ضحك عليكي، وكأنه كذب عليكي في كل شيء تقريبا، في تاريخ ميلاده، في كل شيء. كأنه هذا الشخص يعني كثير الكذب ولعوب. أنا نشوف أنه هذا برج الدلو، برج الحمل، برج الجوزاء، برج الميزان خاصة. يعني اللي هذا الحبيب هو من برج الميزان، برج الدلو، برج الجوزاء، برج الحمل. هذا الشخص يعني كثير الكلام، عكس القراءة الأولى كتوم. لا، هذا كثير الكلام، يحكي كثير قصص، ولكن هاي القصص يعني مش موجودة أصلا. كذب عليكي في كل شيء تقريبا. ربما دخلتي في علاقة مع هذا الشخص وهو غير صادق من الأول،
لكن ربما أنت، ربما حتى وعدك بالزواج حبيبتي، وعدك بالزواج رغم أنه هو ربما مرتبط، عنده أطفال، عنده مزوجة، المهم أنه هو مرتبط، المهم أنه عنده التزامات زوجية، يعني هذا الشخص غير أعزب، وأنت ربما عرفتي بهالموضوع فانتقمتي من حالك، تزوجتي أو ارتبطتي بشخص لا تحبينه، وهذا هو المشكل، لأنه اتخاذ القرارات بشكل سريع يخليك تندمي بقية عمرك على هالموضوع. حتى لو حبيتي تنتقمي ما تنتقمي من حالك، انت ما تستحقين تنتقمي من حالك، بالعكس الانتقام الراقي والانتقام الجميل يكون عشان تنتقمي بهالشخص يكون بنجاحك، يكون بنجاحك بكل شيء يعني إيجابي في حياتك. لكن انت عكرتي المسألة انك ارتبطتي بشخص لا تحبينه، انت كنتي راح تنتقمي من هالشخص، ولكن انتقمتي من حالك. لربما انت اليوم في وضع سيء الصراحة، يعني انت ربما اخترتي شخص لا تحبينه، ليس عندك مشاعر تجاهه، ولكن انت حاولتي انك تخلي الموضوع هيك عشان ارتبطتي، عشان تخلي الحبيب يندم. طيب لكن انا نشوف انه هو الصراحة الحبيب مش نادم، يعني لنكون واضحة معاكي، الفترة الحالية هو مش نادم، نعم يحس بتأنيب الضمير، يحس انه هو مخطئ في حقك، لكن المشكلة انه هذا الحبيب لعوب، يعني عكس القراءة الاولى، هذا الحبيب لربما عنده متعدد العلاقات، متعدد الاطراف، يعني نفس الحكي بيحكي معك انت بيحكي مع 1000 بنت برا، يعني متعدد العلاقات، يعني انسان اجتماعي جدا، درجة انك انت ما تقدري حتى انك تمسكيه بكذبه، لانه هذا الشخص الكذب عم يجري في دمه. فهذا الشخص هو حاليا غير نادم الصراحة، حتى ربما انك عملتي هالعمل، انك خليتي هالشخص، ربما انك تزوجتي بشخص حالي، ولكن انت ما تعرفي انه هذا انتقام لنفسك حبيبتي. يعني هذا الشخص متزوج، ولكن أنا نقول لك إنه صحيح إنه هو متزوج أو مرتبط أو خاطب، المفيد إنه هذا الشخص مرتبط ارتباط رسمي، ارتباط بتعرفوا كل العائلات تقريبا، لكن رغم ذلك نعم هو أبكاكي، نعم قهركي، تحسي بالقهر، تحسي بالحزن، تحسي بالألم، تحسي بالغدر يعني بكسرة القلب والخذلان. يعني أخيب شيء بالحياة إنك تحسي بالخذلان من شخص كنتي تتوقعيه توأم روحك، حياتك، مستقبلك، أبو أولادك، زوجك، يعني أنا فاهمة وضعيتك، أنا حاسة فيك يا حبيبتي، هو ما يستحق حبك بالمرة، ولكن كذلك أنت عوض أن يعني زدتي الطينة بلة، يعني أنت الآن وكأنك خليتي حالك في موقف محرج، خاصة انك ارتبطتي من شخص ما تحبيه، هذا المشكل. بالعكس كنتي لا تقهري هالشخص بنجاحك، بتفوقك في الدراسة، في العمل، في الشغل، في طموحك، في نجاحاتك، هذا هو القهر، هذا هو يعني بتجاهلك. لكن انت ربما هالشخص لكن أنا نأكد لك انه صحيح انه هو مش نادم حاليا، لانه هو ما ضحك عليكي فقط انت، لا هو ضحك على كثير بنات الصراحة، لكن هو عنده بنتين او راح يرزق ببنتين، او هو راح يجيب البنات. انا مأكد لك انه هالشخص رغم انه متعدد العلاقات، ولكن هو شخص راح يكون يجيب الا البنات، ربي راح يرزقه الا البنات. هو بالعكس البنات جنة على الارض، انا نحب البنات، حتى انا عندي 2 بنات وولد، ولكن انا حبيت نقول لك شيء واحد بس، انه الله راح يجازيكي، انه الله كما تدين تدان، انه هالشخص لما ضحك عليك وضحك على كثير بنات راح يجي يوم ويندم، راح يجي يوم ويندم. انا الصراحة مش راح نشوف انه انا ما شفتش وقت، يعني بهذا الكارت وبهذا السحب ما شفتش وقت، وما شفتش متى يرجع، او ما شفت انه هو نادم حاليا، هو مش نادم، ولكن انتي صحيح انك شفتي حياتك وخلاص، يعني ربما راح تتزوجي او تزوجتي او ارتبطتي، ولكن نقول لك انه هذا الحبيب لما يكبر راح يندم ويقول انه انا ضحكت على هاي البنت. لما تيجي بنته تقول له بابا أنا في شاب ضحك علي وقال لي إنه أنا أريد زواجك، راح يفتكرك، راح يقول هاي المرأة أنا أو النساء اللي عرفتهم في حياتي أنا ضحكت عليهم. حبيبتي
كما تدين تدان. هذا الشخص لم يعمل خيرا في نسائه، لم يعمل خيرا في نساء في بنات الناس، لم يعمل خيرا في نساء الناس. وأكيد رح يجي فيه يوم ورح يطلع فيه يوم ورح يخلي مثل ما ضحك عليكي رح تضحك عليه الناس، رح يندم ورح يعرف إنه أي شيء عملته سواء خيرا أو شرا رح يرجع له، يعني رح يرجع له. أي شخص بيعمل شر يرجع له، أي شخص بيعمل خير ربي بيكافئه. يعني الله عالم بكل شيء. أنت تبكي صحيح، ربما هذا الشخص كان سبب في دمار حياتك، ربما هذا الشخص كان سبب في إنه خلاكي تحلمي ويعني وتحطي آمالك وأحلامك مع هذا الشخص الذي لا يستحق. لكن صدقيني يا حبيبتي، أنت إنسانة طيبة، أنت إنسانة جيدة، أنت إنسانة ما أحلى يعني وما أجمل قلبك وطيبتك ورقتك. هذا الشخص هو ضحك عليك صحيح، لكن صحيح أنه العلاقة منقطعة، لأنه أنا شفت أنه العلاقة منقطعة الصراحة. هو شخص عنيد، ولكن شخص بصراحة يعني مو ابن حلال. لو كان هيك ما كان يعمل هيك في بنات الناس، ما يخلي بنات الناس هيك متعبة ومرهقة ويخليها تعلق أمالها على شخص هو أصلا مش كويس. فنقول لك الصراحة، صحيح انك انت الان رضيتي بهذا الزواج او ربما بهذه العلاقة الحالية مع الشخص اللي انت ما تحبه، ولكن نأكد لك انه هذا الشخص راح يعوض لك عن كل شيء انت ما تحبيه صحيحا. ولكن شوفي، مع الأسف احنا بنحب اللي ما يحبنا وما بنحب اللي يحبنا، وهذا هو المشكل، لأنه الله ما يعطي بالكمال، والكمال لله سبحانه وتعالى. أنا نقول لك حبيبتي، خلي الأمور تمشي بطبيعتها. هذا الشخص رح ييسر لك أمورك، رح يخليك مرأة ملكة في بيت زوجك، رح يخليك كويسة، رح يخليك تشفي غليلك، رح يخليك تعيشي في سعادة. هذا الشخص رح يعوض لك الليكس، يعني رح يعوض لك الحبيب السابق اللي ما يستحقك بالمرة. هو ما رح يندم، لأنه ما في وقت الصراحة، ما رح يندم وما رح يرجع لك. هو حبيب عنيد وجاحد ولعوب جدا. فأنا نقول لك حبيبتي، خلي الأمور على ربنا، خففي وأعطي أحمالك لله سبحانه وتعالى. بإذن الله هو اللي راح يرجع لك حقك، هو اللي راح يشوف. هو ربي عالم بأحوالك وعالم بقلبك وعالم بطيبتك. ربما أخطأتي في عدم اختيارك أو عدم توفيقك في اختيار الشخص المناسب في حياتك، ولكن اعتبريها هذه تجربة، أو هذه علاقة عاطفية عابرة، أو هذا خطأ فادح في حياتك. ولكن خلي الأمور بالكتمان. والشخص الحالي اللي انت معه هو شخص كويس، حاولي تعطيه فرصة عشان تحبيه. نعرف انه هذا الأمر صعب، ولكن بإذن الله تعالى راح تمشي الأمور مثل ما أنت تحبي، ورح ترزقين بأحلى البنات وأحلى الأولاد، ورح ترزقين بذرية الصالحة، خاصة أنه الزوج هذا هو زوج صالح، هذا الحبيب هو حبيب صالح يعني. ولكن الحبيب السابق إنسان غير جدي وغير يعني مو ابن حلال الصراحة. أنا بحس بالناس، أنت يعني أنا أعرف أنه كثير سووا معي قراءة خاصة. أنا بحس بالناس، يعني أنا حتى بأخذ أكثر من 30 دقيقة يعني تقريبا لما نشوف أنه الحالة العاطفية تستحق الإطالة في التوقيت وفي القراءات. أنا يعني نوعا ما بشعر بحالات الناس، بحس انه هم مستحقين انهم يسمعوا كثير اشياء. انا تمنيت لو قلك انه الحبيب رح يرجع نادم، ولكن المشكلة انه هذا الحبيب ما يندم، ما يعرف قيمة انه الانسان كما تدين تدان. أنا بشعر فيكي، بشعر بحزنك، أنا بعرف إنك أنت حزينة، ولكن بإذن الله هذا الزوج الحالي اللي أنت معه هو زوج صالح عفوا، صدقني رح يعوض لك كل شيء تقريبا. نعرف إنك ما تحبيه الآن، ولكن رح يعوض لك كل شيء، أنا متأكدة حبيبتي. أنا بصراحة يعني تعاطفت كثير كثير مع هاي القراءة، لأنه هذه القراءة يعني حسيت إنه اللي دخلت هاي القراءة واختارتها إنه قراءة متعبة. أنت متعبة، أنت حزينة، ولكن ما تخافيش، بإذن الله الله بيعرف شو بيعمل، الله ما بيخلي عباده حزينين. الدنيا دوارة حبيبتي، وبإذن الله تعالى رح
تمشي الأمور كما كتبها الله لنا. وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو، عفوا أنا لخبطت شوية بالموضوع. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. يعني ما تخافي حبيبتي، بإذن الله كل الأمور مسطرة، لا تخافين. إن شاء الله ربي يفرحك، وإن شاء الله تسعدي، وإن شاء الله تتهني، وإن شاء الله ربي يشفي قلبك ويعافي روحك الطيبة والطاهرة، وإن شاء الله كل الأمور راح تتيسر. حسنا، هكذا أنهيت القراءة. والله أنا راح أبكي، والله يعني قراءة مؤثرة، والله مؤثرة، أنا تأثرت بكل صراحة. إن شاء الله حبيبتي ربي يسعدك وينور لك دربك وينور لك طريقك، والله يعطيك اللي تتمناه يا ربي. أنا أشكرك على استماع في قراءتي. إن شاء الله أنا راح أنزل لكم فيديوهات يعني عشان تكون نصائح الكروت وكذا. إن شاء الله ربي يجازيكي كل الخير، وإن شاء الله ربي يعطيك كل اللي تتمناه. لا تنسوا الضغط على زر سبسكرايب. هكذا كنت أنهيت القراءة. إن شاء الله موفقين، وإن شاء الله ربي ييسر أموركم. ولا تنسوا الضغط على زر سبسكرايب ليصلكم كل جديد. معكم ياسمين تحييكم، تشكركم على صدق مشاعركم وتعليقكم الجميلة مثلكم ومثل طيبة قلوبكم. إن شاء الله تكون فيديو موفق وقراءات جميلة كقلوبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.